في زوج ما غاديش يلعبوا غدوه ان شاء الله contre la Hollande. Eh oui, هذا على بالنا باللي ما كاش غادي يلعب parce que فلاديمير بيتكوفيتش عفاه من المباراه، بصح هذا كان في الشك، ودركا رسميا كي هذا غدوه ان شاء الله ما غاديش يكونوا معنيان بمباراه تاع المنتخب الهولندي. رسميا راهم خرجوا الارقام تاع لاعبين المنتخب الوطني الجزائري كما راكم تشوفوا هنايا، اللي غادي يلعبوها في la Coupe du monde باذن الله 2026، هذه جايه، هذه تاع جوان. المهم عندك الرقم الاول غادي يدي ماستيل، زوج ماندي، ثلاثة عبادة، أربعة توغاي، خمسة زين الدين بلعيد، عندك ستة رامز زروقي، سبعة رياض محرز باينة، ثمانية عندك عوار، تسعة عندك قويري، شايبي غادي يدي 10، 11 يدي حاج موسى، 12 يدي بن بوعلي، وعندك 13 يدي حجام، 14 يديه بوداوي، 15 يدي ايت نوري، 16 غادي يدي بنبوط، 17 غادي يدي بالغالي، 18 عموره، 19 عندك بن طالب، 20 عندك بولبينه، 21 بالسبعيني باينه، 22 تاع مازا وراكا بن ناصر، 23 غادي يديه لوكا زيدان، 24 غادي يدي تيتراوي، 25 يديه غجيميس، و26 غادي يديه سمير شرقي. غادي تقول لي وراه رمضان؟ رمضان ما دخلش في القائمه تاع 26. رمضان لو كان يتبليسا يا هذا ولا اسامه بنبوط ولا لوكا زيدان، يدخل في بلاصتهم ويدي الرقم تاعهم. صاي فهمت؟ اروى نعطيك حاجه واحده اخرى. رسميا كيما كتشوف هنايا، كيما راني لابسه هنايا، كيما كتشوف هنايا، اول مباراه للمنتخب الوطني الجزائري بالزي الاخضر هذا جديد تاع la Coupe du monde غادي تكون في افتتاحيه كاس العالم امام المنتخب الارجنتيني. بصح حبس، حنا مدارين نلعبوا تريكو خضر بشورت خضر، بصح هاد الخطره غادي نلعبوا تريكو خضر بشورت ابيض. Imaginez ها نتايا contre l'Argentine. ما تنساش النبي صلى الله عليه وسلم، partager صاحبي جي عاش كاين ما كاينش، وخلي abonné معاك bien sûr. سلام.